أكيد سألت نفسك قبل كده ليه لو رميت عملة معدنية أو مسمار في كوباية مية بيغوص في المية، رغم إن السفينة اللي مصنوعة من كمية كبيرة جدا من الحديد بتستطيع إن هي تطفو على سطح المية. وعلى النقيض تماما ليه الغواصة اللي مصنوعة برضه من كمية كبيرة من الحديد بتقدر تغوص في أعماق البحار. إيه الفرق بين الثلاث حاجات اللي يخلي حاجة تقدر إن هي تطفو على سطح المية وحاجة تانية ما تقدرش تعمل كده؟ في الرحلة دي هنجاوب على كل الأسئلة دي، لكن قبل ما نبدأ ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات عشان تكونوا مستعدين للرحلة اللي جاية. يلا بينا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بكم سفراء رحلة في عقلك. النهاردة هنجاوب على السؤال المحير اللي سألناه نفسنا كتير جدا واحنا صغيرين: ليه السفينة اللي مصنوعة من كمية كبيرة جدا من الحديد بتستطيع ان هي تطفو على سطح المية، في حين انك لو رميت قطعة صغيرة جدا من الحديد في المية بتغوص في الأعماق؟ على سبيل المثال هلب السفينة اللي بيكون وزنه أقل بكتير جدا طبعا من وزن السفينة اللي بتكون عملاقة، لو رميته في المية بيغوص في الأعماق، في حين ان السفينة اللي حجمها عملاق ووزنها كبير جدا بتستطيع ان هي تطفو على سطح المية. عشان نعرف السر ده وعشان اوفر على حضراتكم بعض الوقت لازم الاول احكي لكم الحكايه دي. كان في ملك يوناني جاب قطعه من الذهب واداها لصائغ وقال له عايزك تعمل لي منها تاج، لكن بعد ما التاج خلص وراح للملك، الملك كان عنده شك ان التاج ده مش مصنوع بالكامل من الذهب وان اتضاف ليه معدن الفضه. في الوقت ده كان موجود أرخميدس. الملك بعد جاب أرخميدس وقال له لازم تلاقي لي طريقة أعرف بيها إذا كان التاج ده مصنوع بالكامل من الذهب ولا أضيف ليه الفضة. أرخميدس طبعا احتار كتير جدا ازاي يقدر يعرف اذا كان التاج ده مصنوع بالكامل من الذهب ولا لا، ولكنه في يوم من الايام وهو بيستحمى اكتشف حاجة مهمة جدا، حاجة مهمة لدرجة ان خلته يطلع من الحمام وهو عريان تماما ويجري في الشوارع ويقول وجدتها وجدتها، لدرجة ان الناس افتكرت ان أرخميدس اتجنن تماما. بغض النظر عن الموضوع خلينا نرجع للقانون اللي اكتشفه أرخميدس وهو قانون الطفو. أرخميدس اكتشف ان كل جسمه ما بينزل في المية اكتر كل ما كمية مية اكتر بتزاح من البانيو، وبالتالي وزن الجسم المغمور بيساوي لوزن الماء المزاح. وبما ان الذهب اعلى كثافة من الفضة فكان سهل جدا انه يقدر يعرف اذا كان التاج مصنوع من الذهب بالكامل ولا مضاف ليه فضة. وعمل تجربة بسيطة جدا عشان يكتشف الموضوع ده. جاب التاج وحطه في اناء وجاب نفس وزنه من الذهب ونفس وزنه من الفضة وحطهم في اناءين مختلفين. أرخميدس اكتشف ان كمية الماء المزاحة من الاناء اللي فيه التاج كانت اكبر من كمية الماء المزاحة من الاناء اللي فيه الذهب واقل من كمية الماء المزاحة في الاناء اللي فيه الفضة، وبالتالي قدر يعرف ان التاج ده مش مصنوع بالكامل من الذهب، لانه لو مصنوع بالكامل من الذهب كان هيزيح نفس كمية المية المزاحة من الاناء اللي فيه الذهب. احنا بنحكي القصة دي كلها عشان نطلع بحاجة مهمة جدا وهو قانون الطفو. أرخميدس اكتشف ان اي سائل بيكون ليه مقاومة للاشياء، ولو المقاومة دي كانت مساوية لوزن الشيء اللي محطوط على السائل فبالتالي الشيء ده هيقدر انه يطفو، اما لو وزن الشيء كان اعلى من مقاومة السائل فبالتالي هيغوص في الاعماق. الطفو او ان اي حاجة تقدر ان هي تطفو على سطح المية ده بيعتمد على حاجة مهمة جدا وهي كثافة الشيء بالمقارنة مع كثافة المية. لو حطيت اي شيء كثافته اعلى من كثافة المية هيقدر ان هو يطفو على المية، اما لو كانت كثافته اقل من كثافة المية فبالتالي هيغوص في الاعماق. نرجع للسفينة. ازاي السفينة بتطفو رغم ان هي مصنوعة من الحديد اللي هو كثافته اعلى من المية؟ الجواب بسيط جدا، السر بيكمن في تصميم السفينة. السفن بتصمم بشكل مجوف بحيث ان التجويف ده يكون مليان بالهواء بحيث ان كثافة السفينة تكون اعلى من كثافة المية، وطبقا لقانون أرخميدس السفينة هتزيح كمية من المية مساوية لوزن السفينة، وده معناه ان جزء من السفينة هيغوص في حين ان الجزء الاكبر من السفينة هيطفو على سطح المية. لو طبقنا نفس القانون على الغواصة، ليه الغواصة اللي فيها نفس التجويف اللي في السفينة وبرضه مليان بالهواء بتغوص في أعماق البحار؟ الفكرة برضه بتكمن في تصميم الغواصة. الغواصة وإن كانت مشابهة للسفينة في التصميم وفيها برضه تجويف من الهواء بيزيد من كثافة الغواصة وبيخلي كثافتها أعلى من كثافة المية، وبالتالي المفروض إن هي تطفو على سطح المية، لكن الغواصة صنعت عشان تأدي دور إن هي تغوص في الأعماق، وبالتالي كان فيها تنكات من أسفل ومن أعلى، وعشان الغواصة تأدي دورها وتغوص في الأعماق فالتنكات دي بتتملي بالمية عشان كثافة الغواصة تكون أعلى من كثافة المية وبالتالي تغوص في الأعماق. نتمنى في آخر رحلتنا نكون جاوبنا على الأسئلة اللي محيرة ناس كتيرة جدا، ونتمنى إن الرحلة دي تكون أفادتكم بمعلومات مهمة جدا. كل ما عليك دلوقتي إنك تجهز للرحلة اللي جاية، وعشان كده لازم تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان تكون جاهز للرحلة اللي جاية.